الحكم محمد الصباحي بيقول لك احنا كنا بناخد تعليمات عشان نكسب الاهلي. تعال اسمع كده. اي حكم، انا مسؤول عن كلام ابراهيم. اي حكم في اي درجه لو مبسوطين انا مش هطلع في الاعلام تاني. احنا عندنا مشكله ابراهيم لازم نواجهها. الحكام مش مبسوطه. الحكام ليه الحكام مش مبسوطه يا كابتن صباحي؟ ليه؟ قول لنا. الحكام ما بتتحاسبش، الحكام ما بتتواجهش باخطائها. الحكام ما بتتحاسبش، الحكام ما بتتواجهش باخطائها. انت واخد بالك من الجمله دي؟ جمله كارثيه اقسم بالله. الحكام بيتقال لهم الاخطاء. مش عايز بس اقول كلام يزعل الناس مني. لا عرف الناس، فاهم الناس ايه اللي بيحصل يعني. ايوه فاهم الناس. بيتقال لهم الاخطاء ايه بقى؟ طالما ما بيتواجهوش بالاخطاء بيتقال لهم الاخطاء ايه بقى؟ بيتقال لهم في التحليل التحكيمي الالعاب هنا بشكل وفي الناحيه الثانيه بشكل ثاني يعني. حلو قوي الكلام ده. ده اعتراف تاريخي واعتراف كارثي من حكم مصري موجود في المنظومه الرياضيه المصريه. الفكره كلها بيقول لك ان احنا في كور في ماتشات بتبقى حاجه ونفس الكوره في ماتش تاني بتبقى حاجه تانيه مختلفه على حسب اللون، وهو هنا يقصد الاهلي. يعني الموضوع مرتبط بالوان الانديه. الموضوع مرتبط بالوان الانديه. لو هنا في حاجه ممكن هنا نفس الحاجه ما تتحسبش، هنا اتحسبت هنا ما تتحسبش. الحكام وصل لها ده. لا معلش يا كابتن صباحي، يعني انا مثلا انا النهارده بلعب فرقه اكس. عندي تحليل تحكيمي في ركله جزاء ما حسبتهاش. وفرقه واي كابتن عاطف نفس الحاله او مشابهه ليها. لا دي تمام. طب اديني مثال. مش هقدر. لا ما احنا في الاخر كده. ما هو كابتن صباحي انت اصلك انت دلوقتي انت قلت اتهام. انت لا مش انا بقول حقيقي والله. انت مش ضربت طلقه، انت ضربت صاروخ دلوقتي. ان لجنه الحكام المصريه فيها اشخاص بيعملوا معايير غير مهنيه. هو اوسكار بيعمل معايير غير مهنيه. فانت هنا بيحلل الحاله انت بتضربه في مصداقيته ونزاهته. لا خالص والله خالص. انا في الاخر بص، انا دلوقتي انا بحلل الحاله التحكيميه ليه؟ عشان انا كحكم موجود في الزون ده. طب اديني مثال، يعني قول لي على مثال او واقعه اللي انت بتستند اليها ان مثلا في الماتش ده قال كذا، في الماتش ده قال كذا. الموضوع مرتبط بوقائع. احنا عندنا ابراهيم 15 مباراه غيرت نتائجها بسبب اخطاء تحكيميه. وده بقول لك كلام انا انا لسه مبطل السنه دي، السنه اللي فاتت، وعاطف معايا. فاحنا قريبين من بعض، قريبين من الحكام وشايفين ايه اللي بيتقال. انت بتتكلم على ال 15 دول السنه اللي فاتت ولا السنه دي؟ السنه دي اللي احنا فيه ده. انا بقول لك السيزون اللي لسه ما خلصش ده. فانا قريب من الحكام وعارف اللي بيحصل وعارف. طب قول لي مثلا ماتشات، يعني قول لي يعني عارفين يا ابراهيم. لا كامثله عشان نفهم احنا نعرف يعني ايه لان هبقى مرتبط. انا كمان مش محضر والله عشان لان الموضوع لازم يبقى الربط بالنسبه لي يا ابراهيم ان الاكس ده يبقى زي ده. لكن ده حصلت مره واثنين وثلاثه، دي شكوى من الحكام. بنقعد ناس بيقولوا لي الناس نقعد نسمع الراجل متخيلين حاجه بنلاقي حاجه ثانيه، ونفس اللعبه في الناحيه الثانيه بيتسكت عنها. انا بقول لك راي الحكام وانا مسؤول عن اللي انا بقوله ده. انا مش هطلع في الاعلام تاني. احنا عندنا مشكله يا ابراهيم لازم نواجهها. الحكام مش مبسوطه. الحكام ما بتتحاسبش، الحكام ما بتتواجهش باخطائها. الحكام بيتقال لهم الاخطاء. مش عايز بس اقول كلام يزعل الناس مني. لا عرف الناس، فاهم الناس ايه اللي بيحصل يعني. بيتقال لهم في التحليل التحكيمي الالعاب هنا بشكل وفي الناحيه الثانيه بشكل ثاني يعني. الموضوع مرتبط بالوان الانديه والحكام وصل لها ده. لا معلش يا كابتن صباحي، يعني انا مثلا انا النهارده بلعب فرقه اكس. عندي تحليل تحكيمي في ركله جزاء ما حسبتهاش. وفرقه واي كابتن عاطف نفس الحاله او مشابهه ليها. لا دي تمام. طب اديني مثال. مش هقدر. لا ما احنا في الاخر كده. ما هو كابتن صباحي انت اصلك انت دلوقتي انت قلت اتهام. انت لا مش انا بقول حقيقي والله. انت مش ضربت طلقه، انت ضربت صاروخ دلوقتي. ان لجنه الحكام المصريه فيها اشخاص